لأجلك يا مدينة الصلاة أصلي، لأجلك يا بهية المساكن، يا زهرة المدائن، يا قدس يا قدس يا قدس يا مدينة الصلاة أصلي. فأول بداية كانت لقبائل عربية هاجرت من جزيرة العرب وانتقلت إلى فلسطين، وانقسموا أقساما، فكان منهم الكنعانيين وقد سكنوا في سهول فلسطين، ومنهم اليبوسيون وهؤلاء استقروا في منطقة القدس. القدس لم تبنى لكن في تلك المناطق بدأ استقرارهم. وأما الفينيقيون والعموريون فسكنوا في الجبال. فهذه بداية الهجرة الواضحة والاستقرار البشري في فلسطين. ولذلك في تاريخ المؤرخين وعند علماء الآثار تسمى تلك الأراضي أرض كنعان، وكذلك جاء هذا في الكتب السماوية ومنها التوراة والإنجيل. لم تسمى أرض يهود ولم تسمى أرض بني إسرائيل أبدا. أين بني إسرائيل؟ أين بنو إسرائيل من فلسطين؟ فيما بعد بعدة قرون أول بداية لقبائل عربية هاجرت إلى هناك واستقروا هناك. وكل الكتب التاريخية تشير إلى أنها أرض كنعان. يوسف عليه السلام قد أخذ عبدا إلى مصر فأقام في مصر، أقام هناك في مصر، ثم تعرفون كيف تطورت أوضاعه إلى أن صار عزيز مصر، يعني وزير يتحكم في مصر. والقصة الشهيرة ما حدث له وبين إخوته في نهايتها أنه قال ائتوني بأهلكم أجمعين. فهاجر بنو إسرائيل، بنو يعقوب عليه السلام وآل يعقوب عليه السلام، هاجروا من فلسطين وانتقلوا إلى مصر وأقاموا هناك. فلم يعد لبني إسرائيل وجود في فلسطين. صحيح هو بنى المعبد لكن تركوا هذا المكان وهاجروا إلى مصر وأقاموا في مصر عدة قرون في مصر. طبعا بعد يوسف عليه السلام المصريون استعبدوا بني إسرائيل، صاروا عبيدا عندهم، وكانوا يسخرونهم في بناء الأهرامات والمسلات، كانوا هم الخدم، كانوا هم العبيد، فاستذلوهم بعد العز الذي كانوا فيه في أيام يوسف عليه السلام. إذن لم يعد لليهود بني إسرائيل لم يعد لهم وجود في فلسطين، وإنما صار وجودهم لعدة قرون في مصر. وظلت فلسطين يعيش فيها ويقيم فيها من؟ أساسا يقيم فيها أهل فلسطين اليبوسيين. هؤلاء اليبوسيون العرب الذين جاءوا من جزيرة العرب هم الذين كانوا في فلسطين. إذن دعونا نقف وقفة هنا. أولا إبراهيم عليه السلام مهاجر، ليست هذه هي أرضه، وأبناء إسحاق وإسماعيل عليه السلام صحيح ولدوا هناك، لكن إسماعيل ترك وذهب إلى مكة كما تعرفون، وإسحاق عليه السلام بقي في فلسطين، وكانت ذريته من ذرية يعقوب عليه السلام كلهم تركوا. يعقوب لم يخرج وحده، خرج معهم جميعا، واتوني بأهلكم أجمعين، فخرجوا جميعا من فلسطين. إذن كم أقام بنو إسرائيل في فلسطين؟ ما أكملوا جيل واحد. في جيل يعقوب عليه السلام ولدوا عاشوا هناك وتركوا تلك المناطق وذهبوا إلى مصر، فكيف يقولون هذه أرضنا؟ على كل حال إذن في الأصل التاريخي هذا هو الأصل التاريخي، وهذه مسائل ثابتة في التاريخ لا نقاش فيها.
وأنا لم أرجع فقط إلى المراجع العربية في ذلك، بل رجعت إلى الكتب المقدسة ورجعت إلى كتب التاريخ الغربي، فكلهم يجمعون على هذا. فأي حق لهم في فلسطين؟ يقولون نحن قبل العرب فيها؟ كلا، بل هم مهاجرون إليها من قبل ومن بعد. من بعد لما هاجر موسى عليه السلام من مصر ومعه بني إسرائيل، هاجروا هجرة أخرى إلى فلسطين، فدائما يأتونها مهاجرين. أما أهل البلاد الأصليين فكانوا الذين جاءوا من شبه الجزيرة العربية. أنا أطلت في هذه القضية قليلا لأجل أن بعض الناس، وقد سمعت بعض المسلمين يشككون أن هذه أرضهم قبلنا. كلا، لم تكن أرضهم أبدا، إنما الذين جاءوا من جزيرة العرب هم أصحاب الأرض الأصليين، ودائما هؤلاء جاءوا مهاجرين إليها. ما من بعده أي من بعد موسى قلنا لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. إذا سمعت واحد يقول لك اسكن، يبقى يحدد لك مكان من الأرض، إنما يقول لك اسكن الأرض، طب ما هو قاعد في الأرض. إنما يقول لك اسكن مثلا بورسعيد، اسكن القاهرة، اسكن مصر، اسكن الأردن. فحينما يقول لك اسكن في كذا يبقى يحدد لك يحدد لك مكان السكون. إنما يقول له اسكن الأرض يبقى معناها معناها أنهم سيظلون مبعثرين مقطعين في الأرض أمما، فمش هيسكنوا في حتة محدودة، ما يبقاش لهم وطن قوي. وده اللي كان كل بلد فيها فيها شوية، والبلاد اللي هم فيها شوية دي يشقوا باليهود ويتقلبوا عليهم ويقوم عليهم ده يقتل فيهم. ولذلك يقول الحق سبحانه: وإذ تأذن ربك أي أعلم، وإذ أعلم ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. إذن هم هيفضلوا خميرة عكننة اليوم هي خميرة عكننة، إنما خميرة إهاجة لمين؟ إهاجة للإيمان وإهاجة لمين؟ للخير. فإذا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض، وقد صدق، فإن الله قطعهم في الأرض قطعهم في الأرض أمما. طيب وبعدين اسكنوا الأرض، وهيفضلوا مبعترين كده ما لهمش وطن قومي. يقوم يجيب جنود من الجنود الباطل يقولوا لا نعمل لهم وطن قومي، ويبتدوا يعملوا وطن القوم هنا ولا أوغندا ولا مش، ويستقر على أنهم يعملوا وطن في مين؟ في فلسطين، وعملوا لهم وطن. احنا بنظن ان دي نكايه فينا، لا، ان الله يريد حين يريد ان نضربهم الضربه الايمانيه من جنود موصوفين بانهم عباد لنا، ما يستطيعش الاسلام ان يجابههم في كل بلد من بلاد الدنيا، اي في الارض جميعها، نبعت شويه هنا وشويه هنا. لكن اذا اراد الله ان يضربهم الضربه يقوم يجيب في عندهم فكره التجمع. فاذا جاء وعد الاخره اللي هي بقى ليسوءوا وجوهكم اللي هي الاولى دي، فاذا جاء وعد الاخره يعمل ربنا عشان يجي ليسوء وجوههم؟ جئنا بكم لفيفا، يعني جمعناكم في حته عشان تبقى الضربه موجهه لمين؟ لان الانسان ما يقدرش يواجه العالم كله ويروح يعمل حرب في كل بلد لهم فيها جاليه او لهم فيها حاره او لهم فيها حي او الى اخره. فاذا جاء وعد الاخره اللي هي مين؟ اللي هي جت في الاولانيه، فاذا جاء وعد الاخره ليسوء وجوهكم. اذا ففكره التجمع اللي نادى بها بلفور وايدتها بريطانيا وايدتها امريكا وايدتها الدول كل المعاديه للاسلام دي عشان دي خدمه لقضيه الاسلام. الخدمه؟ انه بعد ما كانوا مبعترين يسكنون الارض جميعها ولا نستطيع ان نتتبعهم في كل الارض، يقول لا نجيبهم لكم هنا كلهم. جئنا بكم فاذا